يمرأ القيس بن حجر الكندي، والأسود المقداد فارس كندة. أنا الفتى عنتر وعروة زندي، والشنفرة ذي ثار وأوفى عهده. أنا الفتى معدي كرب في صدي، أنا المرادي في فتوح الردة. أنا الملك شمر ويمنى حدي، مهد العروبة في الرخاء والشدة. أنا امرؤ القيس بن حجر الكندي، والأسود المقداد فارس كندة. أنا الفتى عنتر وعروة زندي، والشنفرة ذي ثار وأوفى عهده. أنا الفتى معدي كرب في صدي، أنا المرادي في فتوح الردة. أنا الملك شمر ويمنى حدي، مهد العروبة في الرخاء والشدة. أنا سعد الكامل وحمير جدي، أنا الهميسع مستقيم الهدة. أنا سبأ قحطان هود المهدي، أنا ابن بلقيس اليمن والجدة. أنا يزن والسيف ذروة يدي، وملحمة تبع هلال المدة. الأوس والخزرج ومكة قصدي، وقبلتي في ركعتي والسجدة. أنا اليماني والسعيدة مجدي، وراية التاريخ لي معتدة. أنا اليماني والسعيدة مجدي، وراية التاريخ لي معتدة. أنا الذهب ذي ما تعجز جهدي، مواقف الدنيا ولو محتدة. قيفي قريشي ما اختلف في وعدي، من ظهر قيفي ما يناقض وعده. المعرفة درعي وقيفه رعدي، وقت الوغى والمعرفة مكتدة. رداع جزري والمناسح مدي، وراس مالي عرف شامخ مده. شاعر وجيت اليوم أقدم وأبدي ودي، وكل حر فيما وده. ما جيت مش قدي ولا متعدي، من به مرض نفسي ومن به عقدة. لأن لو ودي أندد وردي، بقرأ من المضمون في المسودة. من فجر الغشمي وضر الحمدي؟ من ذي ربش بين الغفر والعمدة؟ من ذي نبش قبر الفتن واللحدي؟ من ذي هبش مال الوطن والعهدة؟ من ذي قتل شعبي وعلل جندي، واخلى عباد الله نهده نهده؟ من ذي نشر هذا الوباء المعدي وسط البوادي والمدن له غده؟ من منكم يا أهل المعارف قدي، رمحه وسيفه والقلم في يده؟ من قال أنا لا بد يصبح ندي، ولا قسم قسم لأقطع بسيفي زنده. إلا إذا عاهد وصافح عهدي، نقلع سوا الشوكة ونزرع وردة، ونقفل الباب الهزيل النكدي، ونفتح أبواب الأمل والسعدة. بالمعرفة مهما المعادي تعدي، بالمعرفة كل يحقق مجده. ما ننتظر لاما الخوارج تبدي، وكل من يرسل إلينا وفده، وياخذ الأصلي وتيون يدي. بضاعة التيون بضاعة خردة، والحر فاهمني وفاهم قصدي، وفاهم الغر الغبي في قصده، والمستوى المتدني المتردي لا يستمع ردي ولا بارده. والحر فاهمني وفاهم قصدي، وفاهم الغر الغبي في قصده، والمستوى المتدني المتردي لا يستمع ردي ولا بارده. ومن تسرع في هجومه ضدي لا بد ما ترجع ظنونه ضده. أما البطالة والفساد الجدي قد كل من شايف وعارف قده، ما عاد حد فينا غبي يا رشدي. وقت المسلسل زل لا زد رده، ما عاد نشتي فيلم ثاني هندي، ولا نبا حامد يباعد حمده، كافي تحزب جمعنا والفردي، ايش با نورث للولد والولده؟ أما البطالة والفساد الجدي، قد كل من شايف وعارف قده، ما عاد أحد فينا غبي يا رشدي. وقت المسلسل زل لا زد رده، ما عاد نشتي فيلم ثاني هندي، ولا نبا حامد يباعد حمده، كافي تحزب جمعنا والفردي. ايش با نورث للولد والولده؟ هل با نورث له مصايب تردي، أم نجعله يقضي حياته شرده؟ يا أخي المواطن، يا أخي يا جندي، يا أخي المواطن، يا أخي يا جندي، كافي نشب النار واحنا وقده، كافي نلبي رغبة المتغدي بدماءنا وابناءنا والبلده، لا للفساد الغاشم المسودي، ولا لتمزيق الوطن والحدة. الجيش ما هم لي ولا لك عبدي، والشعب ما هم لك ولا لي عدة، لكن ما دام السعيدة نجدي وجيشها والأمن دايم نجده، باصيح بأعلى صوت عالي عندي: هبوا معي في اليوم يوم الوحدة، شعبا وجيشا صامدا متحدي، نلعن أبو الفاسد ونلعن جده، لا ذا يقول رخي ولا ذا شدي، كل يوقف منكم في حده. هبوا معي بالشور هذا بعد، من شامخ أبين لا شوامخ صعدة، أنا على صدقي أبد ما ارتدي، ولا اتخذ درب الحيل لي مرده، أنا مع الحر الأصيل اشتدي، بالعرف فوق المستوى واشده، أنا يماني واليماني وفدي، ماني من الدوحة ولا من جدة، على اليمن من دم روحي بفدي، ودم ولدي والزمن ما عده، والحق باقوله وبوصي ولدي، بالحق والباطل قسم لا صده. هذا أنا يلي بجهلك سدي، رأيي ولا شي رأي هاته وده، صالح بن أحمد بن محمد مهدي، نسل الذهب سيف الأدب في غمده، ما قلت به من حسد ولا حقدي، لكن من أسباب الفتن يا عرده، ذي فرق أحبابي وعكر وجدي، واصدر علينا حكم جلده جلده، وبدل اللون السميح الوردي بألوان سودة عاتمة مسودة، واستنزف الدمع الردي في خدي، والحر صاحت دمعته في خده. هذا وصية قلتها لك وحدي، هذا وصية قلتها لك وحدي، حروفها للشعب تشمل جنده، والله بها قادر بفضله يهدي من ضل عن دينه وشعبه رشده، ومن تآمر على الوطن وارتدي، بيده حفر قبره وبيده سده. هدي معي يا ابن السعيدة هدي، وادعي لربك بالفرج من عنده، فالحل هو بيد الإله المبدي، القاهر المعبود رازق عبده. هدي معي يا ابن السعيدة هدي، وادعي لربك بالفرج من عنده، فالحل هو بيد الإله المبدي، القاهر المعبود رازق عبده، حامي حمانا حومنا والبردي، قدوس قدوس متعالي تجلى جهده، عالم وفاهم ما خفى في كبدي، أنا أحمده حمدا يوازي مده، والختم أصلي للنبي المهدي محمد الهادي وديهم عنده.